من من 209. والزوج تاعك؟ والحالة الاجتماعية تاعكم كيف كنتوا عايشين؟ لاباس، متوسطين؟ كنا لاباس، لغاية بها. واش كنتوا تخدموا، فلاحة؟ فلاحة، حاليا الفول، الحمص، كلشي. حاجة، قريتي ولا ما قريتيش؟ ما قريتش. ما قريتيش. درتي سياسة قبل الثورة ولا؟ درنا شوية. درتو عام؟ عام وجهي. لا، قبل الثورة. قبل الثورة ما درناش، كنا صغير انا. كنا صغار، خوتي كانوا كبار، خدامين كانوا. واش من عام اتصلوا بك؟ بعد واحد العام كي ناضت الثورة، بعد انا زوجت. زوجت رحت الجبل، طلعت مع راجل. مع الميلاد؟ اه، مع الميلاد. طلعتي معاه الجبل. واش من عام كنت؟ عام بعد كي بدات الثورة، عام بعد. عام بعد الثورة. زوجت بيا وطلعت. معنا صافي خدمتي 6 سنين؟ لا، خدمت 6 سنين، 6 سنين. حد واش كنت تخدمي بالضبط؟ لا، واش كنت؟ واش كنا نطيبو لهم، طلعنا الجبل معاهم، نطيبو لهم، نغسلو الحوايج ونقعدو معاهم ونتونسوهم. بعد كي تجي نصارى هكذا ما يعيطونا، نهربو نخبرو روحنا. من في جهة ومن في جهة. واش البلاصة كنتو فيها حاجة؟ في الأول كنا هنا في العمارشة. العمارشة من جهة؟ العمارشة جيت هادي من الفوق، قلت كاع هادي الفوق، نقولوا بوهلال. قلت بوهلال. بعد من شو هناك طلعنا، نقول لك عكشاي. عكشاي؟ عكشاي. دخلنا نتاع حيونة. طلعنا نتاع حيونة، بين حيونة وهما. بعد ولينا طلعنا مسكر. والبلاصة تويت. الحاجة شوية واش معارك؟ معركة صارت كبيرة. صرات. واش من عام؟ داونا كيفاش؟ صارت معركة ماشي الحبس. دخلت. واش من عام؟ دخلت كي طلعت من على عام. عامين ولا بعد عام؟ بعد عام. كي دخلت العام، دخلنا في العسكر معاهم. شدونا وراجلي كان في جهة وحنايا كنا أنا كنت في جهة مع العائلة واحدة أخرى. حكمونا حنا 4 ولا 5، داونا بوسكة. حكموكم في 56 ولا بعد عام؟ بعد عام، بالك في عامين هكاك شدونا. في عامين شدونا. دخلونا للحبس حنا واحد 4 ولا 5. 5. وين داوكم؟ داونا بوسكة. مسكين. بوسكة. مسكين. في دخلنا تاع الخرجة تاع قرايب، لا تعرفوا تسمعوا. قعدنا واحد الشيخ خرجوا شي قعدنا واحد 3 حنا. شحال قعدوا؟ قعدنا واحد 3 شهور هكا. من بعد طلقوكم؟ من بعد طلقونا. وكي طلقوك الحاجة عاودتي طلعتي من الجاهلية؟ إيه، كي طلقونا جايين جينا لهنا سلمونا هنا. قعدنا واحد حنا في زوج، قعدنا واحد السمانة هكاك وترسلونا، قالوا لنا تطلع. مجاهدين؟ وطلعتوا؟ وطلعنا. قعدنا عام ولا عامين، عامين. طلعونا هذه حيونا مسكن. المجاهدين وين رحتي؟ واش البلاصة؟ المجاهدين؟ بلاصة معانا، كل بلاصة. حيونا في حيونا، في مسكن، في كل بلاصة يمشيو معانا، حنا كاين عسكر. لا، كي عاودتوا وليتي في الحبس. كي عاودنا ولينا بين عمارشة وعكشاي. عكشاي يقولوا عكشاي. رجعنا هنا. لخاطر هنايا في البلاد يخافوا شوية. من عكشاي ومن بعد ولينا مسكن. وكملتي معاهم حتى كملنا معاهم. حتى الاستقلال. حتى الاستقلال. ما زادوش حكموكم. حكمونا، بعد زادوا حكمونا. وداروا recherchage، وجاو عندنا recherchage، جاو العسكر عندنا بالطيارة وكامل. واش من عام؟ في واحد 3 سنين ولا هكا. 3 سنين كي بلينا نار الثورة، 3 سنين هكا، 4 سنين، 4 سنين. بعد كي حكمونا حنا بخمسة. معنا في في رشيد جادي، في رشيد في 3 معنا سنين. في 61. 3 سنين. معنا قبل الاستقلال بعام. آه، قبل الاستقلال. بعام. بعام. وين داوكم؟ شنو الحبس؟ داونا حنا بربعة وزوج، واحد الشيخ و وين؟ داونا مرسو، من شرشال روح الفوق، يقولوا مرسو، تسمعوا بها؟ نسمع. شحال قعدتوا في الحبس حتى الاستقلال؟ قعدنا واحد الشهرين في بوسكري، دارونا électricité وبحثونا ضربونا وكامل، سفرونا، قعدنا واحد الشهور هكا بغا سفرونا. بعد كي طلقونا، كي جاونا المرسو، قعدنا شهرين. وما طلقوكم؟ من بعد طلقونا. وعاودتي اتصلتي بالمجاهدين؟ عاود اتصلت. والتحقتي بهم؟ طلعت بهم. courage كبير الحاج. بدي نقول باش نحكي، والله يعاون غير راجلي، كنقول لك نحكي لك، نقول لك jamais راجلي كي كنت معاه هكا في موضوع كي تجي هذيك رشيدة، هذيك نصارت في الطيارة في. الحاج مازال حي؟ اه، مات مسكين، من بعد قتلوه. ربي يرحمه مسكين. الله يقتلوه. ومن بعد هكا كي يكون هكا ما يقدرش يخليني مع العائلة، يروح يخبشني بلاصة ويخزنني فترة ويخزني في التشادي ويطلع الشجرة يخلي يروح. يقول لي قل ما نغلقوا انت يروحوا خلاص، نسمع فيهم برلي يقولوا الله اكبر، رايحين نهبط نجي نخرج نديك الوقت. ما لحقنا حتى الاستقلال. هكذا حتى الاستقلال. وزوجي شكون عام توفى بعد من بعد عام على الاستقلال، واحد 4 شهور هكا كون. ربي يرحمه. ولاية بليده، مدفون في بورقيقه. في بورقيقه. بورقيقه. حاجة كاش معركة تشفي عليها، معركة كبيرة بين المجاهدين؟ إيه، كاين نشفى عليها، كاين هنا في المرشة، كاين في حيونة، كاين هنا في تقدري تحكي لنا على واحدة اللي الاستشهاد ديالها؟ شي ماتوا، شي مضارب نساهم، شي صحيح. الله يسلمك، عايشك.